أنشودة رمزية. أي صديقي، لقد حانت الساعة التي ينساب فيها شعاع الفجر الشاحب بين نجوم الشرق، وكل من سيستيقظ بدأ يتحرك وينتفض في خدر النوم وملابسه الرثة. ستشرق شمس المثالية على كفاحك الذي استأنفته هنالك في السهل، حيث المدينة التي نامت منذ أمس ما زالت مخدرة. ستحمل إشعاعات الصباح الجديد ظل جهدك المبارك في السهل الذي تبذر فيه بعيداً عن خطواتك، وسيحمل النسيم الذي يمر الآن البذور التي تنثرها يداك بعيداً عن ظلك. أبذر يا أخي الزارع، من أجل أن تذهب بذورك بعيداً عن حقلك في الخطوط التي تتناءى عنك في عمق المستقبل. ها هي بعض الأصوات تهتف، الأصوات التي أيقظتها خطواتك في المدينة وأنت منقلب إلى كفاحك الصباحي، وهؤلاء الذين استيقظوا بدورهم سيلتئم شملهم معك بعد حين. غني يا أخي الزارع لكي تهدي بصوتك هذه الخطوات التي جاءت في عتمة الفجر نحو الخط الذي يأتي من بعيد، وليدوي غناؤك البهيج كما دوى من قبل غناء الأنبياء في فجر آخر في الساعات التي ولدت فيها الحضارات. وليملأ غناؤك أسماع الدنيا أعنف وأقوى من هذه الجوقات الصاخبة التي قامت هنالك. ها هم أولئك ينصبون الآن على باب المدينة التي تستيقظ السوق وملاهيه، لكي يميلوا هؤلاء الذين جاءوا على إثرك ويلهوهم عن ندائك. وها هم أولئك قد أقاموا المسارح والمنابر للمهرجين والبهلوانات لكي تغطي الضجة على نبرات صوتك. وها هم أولئك قد أشعلوا المصابيح الكاذبة لكي يحجبوا ضوء النهار ولكي يطمسوا بالظلام شبحك في السهل الذي أنت ذاهب إليه. وها هم أولئك قد جملوا الأصنام ليلحقوا الهوان بالفكرة، ولكن شمس المثالية ستتابع سيرها دون تراجع، وستعلن قريبا انتصار الفكرة وانهيار الأصنام كما حدث يوم تحطم هبل في الكعبة.